وإليك المصير على رسولنا الصلوات. استغفر الله سبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الحي القيوم. صدق الله العظيم. سبحان الله العظيم. سبحان الله. سبحان الله. الإسلام شيء من أيمن الحمد لله. تعالى شأن لا إله غيره الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان ربك واسيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك ويحيي ويميت شيء كثير. سبحان رب العلي الأعلى الوهاب. يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا مقلب القلوب والأبصار يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا حي يا قيوم يا